بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي، النهاردة وصفتنا يا بنات هي عبارة عن علاج للسعال عند الأطفال. السعال أو الكحة بتكون بالنسبة للطفل شيء مقلق جدا، وطبعا بالنسبة للأم، لأن الكحة أو السعال بيخلي الطفل ما بينامش الليل كله هو ويكح ويسعل، فهي طبعا بتبقى متأذية طبعا من الكحة بتاعة الطفل، والطفل مش بيعرف ينام خالص. احنا داخلين طبعا على يعني فصل الشتاء. بتزيد في النزلات وبتزيد عملية الكحة عند الكبار والصغار، لكن النهاردة ازاي تعالجي طفلك من الكحة؟ واحيانا يا بنات مش بس في الشتاء، احيانا والله يا بنات في الصيف كمان ممكن الطفل يشرب شوية مية باردة او يتعرض لشوية هواء فجأة كده فبتصيبه الكحة. ازاي تعالج الطفل او الرضيع منها بمنتهى السهولة بوصفة بسيطة جدا يا بنات، ومتناول يد الجميع ان شاء الله، وتكون موفرة في بيتك. هي بانك اول شيء الطفل لما بتعملي له حمام تحميه يكون المكان دافي، وبتحطيه في غرفة بتكون دافية. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. وبتمسحي له على الصدر يا بنات، بتاخدي كمية من زيت الخروع. ده زيت الخروع بنجيبه يا حبايبي طبعا من عند العطار، بتاخدي جزء من زيت الخروع وبتدهني له الصدر خالص، تدعكي له صدره كده تمرغيه بزيت الخروع. بعد كده بتجلبي الطفل على وشه وبتدهني له المنطقة بتاعة الظهر برضه بزيت الخروع، بتدعكيها خالص، بتمليها زيت خروع. بتجيبي يا اما تنفوطة صغيرة بتسخنيها بالمكوى بتاعة الهدوم، عارفين يا بنات المكوى اللي احنا بنكوي بيها الهدوم، تكوي بيها الفوطة او قطعة قماش تكون قطنية، وبعد ما تسخنيها بالمكوى بتطبقيها وتدخليها داخل هدوم العيل الصغير كده على صدره، وتروحي منزلة هدومه عليهم وتغطيه. وايه اثناء ما هو نايم برضه تدفيه كويس، تغطيه بالبطانيه وتلفيه كويس في مكان دافي، تكون الاوضه مش معرضه للهواء. بتديله قليل جدا من زيت السمسم في محلقه في بقه، بيشربه الطفل. بيصحى الصبح ان شاء الله بيكون حالته احسن خالص، وبتكون الكحه هديت. زمان حبايبي احنا الوصفات دي مجربه فعلا. كنا يدفوا العيل ويدهنوا له صدره زيت، ويجيبوا اشارب صوف او قطعه قماش صوف او طاقيه من الطواقي الصوف اللي بيلبسوها للطفل او الكبار، وبيحطوها على صدر البيبي او الطفل. فعلا بيتحسن وبتهدأ الكحه، وبيصحى الصبح صدره مرتاح والكحه بتكون هاديه خالص. لما بتديله زي ما قلنا الزيت بيكون قليل في معلقه صغيره كده، بتحطهم له ان شاء الله بتلاقي الصبح حالته متحسنه. اتمنى يا حبايبي ان الوصفه تكون بسيطه خالص وعجبتكم وتفيدكم، وانا عجبتكم يا بنات. تابعونا على القناه حبايبي، وما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناه واللايك والشير، واستودعكم الرحمن، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. احبكم في الله، ماما نجوى. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.